اهلا بكم. اللي احنا شفناه دلوقتي ده فيديو في منتهى الاهميه، ده اشهر فيديو لحد بيشخر على مستوى اليوتيوب، على مستوى السوشيال ميديا. مشهور قوي الفيديو ده، في منتهى الخطوره. ده اتسجل لانسان جوه الانتنسيف كير يونت، جوه العنايه المركزه. الشخير ده موضوع في منتهى الاهميه، في منتهى الخطوره الطبيه. ليه؟ علميا وجدوا انه اللي بيعمل الصوت مرتفع اثناء النوم، اللي هو الشخير يعني باللغه المصريه المعروفه، ده جمجمته اقل او انحف او اقل سماكه من جمجمه الناس الطبيعيين اللي ما بيحصل لهمش هذا الصوت بمقدار 1.23 من الملي. 1 ملي و23، يعني 1.3 ملي انحف. ده ممكن يؤدي الى تسرب النخاع الشوكي او السائل الدماغي الشوكي. ده ممكن يكون في منتهى الخطوره على مستوى الحياه. لكن الشخير ممكن زي ما انتم شفتوا في الفيديو ده يؤدي الى انه تنفس الانسان يتوقف، يقل. وده ممكن يؤدي الى سكته قلبيه او ذبحه صدريه، سكته دماغيه ومشاكل اخرى. ده موضوع في منتهى الاهميه. طبعا ده غير العيب الاجتماعي او المشكله الاجتماعيه، انه من اسباب الطلاق اللي محدش بيجيب سيرتها هو الشخير. تعالوا النهارده نشوف هذه القصه، ونشوف على المستوى العلمي وعلى المستوى الإكلينيكي. هنشوف النهارده لاول مره حاله بتتكلم على الموضوع دوت. وطبعا ضيف عزيز علينا جدا، اسم كبير في عالم الانف والاذن والحنجره، اسم كبير في عالم التعامل مع مشاكل النوم ومشكله الشخير، لان ده تخصص لوحده. ضيفي العزيز الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم. اهلا بيك يا دكتور هشام بيه. اهلا يا دكتور ايمن. اهلا منور بيك. الناس الحلوه. اهلا بيك. شرف كبير لنا هذه الزياره ومهمه جدا. شرف ليا طبعا. وطبعا بيشرفنا برضو ويسعدنا وجود ضيفه طبعا يعني عزيزه، الحاجه بوسينه احمد. اهلا بيك يا حاجه بوسينه. اهلا بحضرتك. منوره. ده نورك يا دكتور. حاجه بوسينه احدى مريضات يعني الدكتور هشام، والحقيقه منورانا النهارده وقصه مهمه جدا. عايز اتكلم الاول لانه في ناس كتير علميا هتسال ما هو الشخير علميا، ما معنى كلمه الشخير؟ الشخير حضرتك بصفه عامه زي ما الناس كلها عارفه، صوت عالي بيصدر اثناء النوم. لكن هو السؤال، اي صوت عالي بيصدر اثناء النوم هو ده الشخير؟ بنعتبره شخير وبندخله تحت علاج للشخير؟ لا طبعا. الشخير العادي اللي ممكن يحصل كل اسبوع مره، كل اسبوعين مره، حد راجع تعبان، حد سهر بالليل قوي وطلع صوت وينام، مش هو ده الحقيقه اللي بنعتبره. لكن احنا الشخير بنقسمه اسمين مهمين جدا، اللي هو بنسميه السيمبل سنورنج، اللي هو الشخير اليومي بصوت عالي. النوع الثاني وده الخطير جدا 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 اللي احنا بنسميه اوبستراكتيف سليب ابنيا، وهو اللي بيصاحبه صوت عالي، بيصاحبه توقف للنفس اثناء النوم. وهو ده الحقيقه اللي احنا بندور عليه. وطبعا ده هذا لا يمنع ان احنا بندور اساسا على النوع الاولاني عشان ما نوصلش للنوع الثاني. ايه الاسباب اللي تخلي الانسان يحصل له الشخير؟ شوف حضرتك، اسباب بسيطه جدا. كل اسباب الانف والاذن، عشان ما نحصرش كلمه شخير في تخصص الشخير فقط. الانف والاذن اي سبب فيها من اول الانف بيحصل انسداد، ولاي باي سبب في مجرى التنفس من اول الانف لغايه الحنجره بيسبب الشخير. بمعنى ايه؟ بمعنى الانف لو فيها لحميات، لو فيها غضاريف، لو فيها حاجز انفي، لو فيها اورام، لو فيها جيوب انفيه، لو فيها لحميات، كل الكلام ده يسد الانف والعيان يفتح بقه بالليل ويبتدي الشخير يحصل. الحلق، لو في تضخم في اللوز، لو في ترهل في سقف الحلق، اللهاه، التهابات مزمنه في الحلق، يحصل شخير. ننزلنا تحت منطقه الحنجره، الابيجلوتس او لسان المزمار او اي شيء في الحنجره، كل الاسباب دي بتسبب الشخير. الصوره دي ناس كتير بتشوفها في كتب الاحياء او بتشوفها على النت، ما بيبقوش فاهمين ايه ده بالظبط. ده الحلق الطبيعي، ان اي حد فينا بيفتح بقه يلاقي المنظر ده يعرف ان هو حلقه طبيعي. احنا شايفين الجزء الخلفي من الحلق قدامنا سهل جدا، وشايفين اللهاه، وشايفين اللوستين في الجنب. اي شكل تاني، وده سهل جدا، اي مريض او شخص عادي يفتح بقه في المرايه هيشوف المنظر ده. لقى المنظر دون يبقى هو طبيعي. اي منظر تاني من اللي هنشوفه بعد كده للاسباب الشخير اللي احنا قلناها زي تضخم اللوستين، حاجه فظيعه جدا. لو حاجز انفي زي ما قلنا، لو اي الاسباب اللي احنا قلناها
هو ده، ودي حاجز انفي زي ما احنا شايفين. كل الاسباب دي هي اللي بتسبب الشخير. حاجه بوسينه يعني يعني قليل في المجتمع المصري اللي كان بيتنبهوا لموضوع الشخير ده، فاحكي لي الاول ايه اللي حصل. هو الاول طبعا جوزي كان يقول لي انت بتشخري جامد قوي. اقول له لا، انا ما بحسش ان انا بشخر. ما فيش حد بيعرف، هو اه، بيسجلهم. قال لي هسجل لك. سجل لك فعلا؟ لا بجد؟ بجد. قال لي هسجل لك عشان انت بقول لك مش بتصدقي. فلقيت روحي بسجل، يعني بشخر جامد قوي. بعدين ما حطيتش في دماغي. بعد كده بقى جاني اختناق، ابقى نايمه بقى يجيني اختناق بالليل واقوم اقعد مش قادره اخد نفسي. ضربات القلب بتاعتي سريعه، الضغط على طول عندي عالي، ما بهضمش الاكل. فبقيت تعبانه. فشفت بقى دكتور، رحت لدكاتره كتير طبعا، علاج بقى ينيمني، مسكنات وتنوم وكده. فشفت دكتور هشام، فرحت لحضرته، لقيته بيوصف الحاله بتاعتي كانه كان بيكشف عليا. فرحت له وقال لي ده انت عايزه عمليه فوريه. قلت له ماشي اوكي. عندك كام سنه؟ قلت له عندي 66 سنه. قال لي ما انتش خايفه؟ قلت له لا. يعني سن مش صغير. ربنا يديك الصحه. ربنا يبارك لك. فطبعا الجيران واولادي وقرايبي بقى يقولوا لي انت كبيره وغلط وانت تضمني نفسك. قلت لهم بص، الضامن بتاع ربنا، اما اعيش انا كويسه يومين ابرك ما اعيش ان انا تعبانه العمر كله. عملت العمليه، بعد العمليه ايه اللي حصل بقى؟ الحمد لله. اه يعني ضربات القلب خلاص. كانت عضله القلب كل ما اروح لدكتور يقول لي عضله القلب بتاعتك متضخمه. دلوقتي الحمد لله. الضغط طبعا كنت باخد 2 كونكور الصبح وبالليل، دلوقتي باخد واحده بس الحمد لله. كان مناخيري على طول باستمرار بينزف دم. ده كده ما الضغط كان يبقى عالي. احتمال قوي يكون في جيوب. وكان زوري برضو يجيب دم. الله. بعد ساعات كان يجيب دم. فاجي اتوضى الاقي دم نازل. زوري اقوم من النوم الاقيه مسدود بلغم، مليان بلغم. مش قادره اخد نفسي، كسلانه بقى طول النهار، مش قادره اعمل. الحمد لله بفضل ربنا ودكتور هشام. ايه اللي ازاي شخصنا ان دي حاله فعلا حاله شخير حقيقيه؟ شوف حضرتك، الحمد لله احنا المركز عندنا متخصص لاستقبال الحالات من داخل وخارج مصر في اسرع وقت، بحيث العيان من وهو بره بيعمل كونتاكت معايا، لو في فحوصات بيعملها، لو بيبعت لي تصوير حلقه من هو هناك، وتقريبا بيتشخص مبدئيا، وبيجي يوم ما بيجي بيتعملوا العمليه في نفس اليوم، لان الحمد لله المركز عندنا مجهز بكل الفحوصات اللازمه زي ما حضراتكم شايفين. ده جهاز ده جهاز راديو فريكونسي، احدث جهاز راديو فريكونسي على دي حاجه. عندنا كل اجهزه الليزر موجوده، سواء كان الجهاز السوفت ليزر اللي احنا بنستخدمه اللي حضراتكم شايفينه ده، برضه بيستخدم في حالات الفيشيال او العصب السابع. طبعا بيتشخص بالمناظير، سواء كانت الريجيد والفليكسبل. طبعا هو قاعد بيطلع التقرير بالصوره وبالتقرير. دي حاله برضه كنا بنعملها، والحقيقه النهارده جبنا في المركز احدث جهاز لعلاج الشخير واستئصال اللوز بدون نزيف، بدون الم، وفي اسرع وقت. كوبليشن، اللي هو الجهاز البلازما كوبليشن. ده الحقيقه بيشتغل على الانرجي اللي هو قدام حضراتكم، ده بيشتغل بالانرجي، بيعمل بلازما فيلد. بلازما فيلد دي بتعمل بنتريشن ديبث، يعني يا دوبك طبعا باستخدام الميه كمان، حاجه تكنولوجيا حديثه جدا، بيقلل التاثير الحراري على الانسجه لدرجه كبيره جدا. يكفي انا اقول لحضرتك ان الجهاز ده بدل ما كنا بنشتغل بدرجه حراره، مثلا لو بنقطع ليزر درجه حراره 500، ده بيشتغل بدرجه حراره 40. تخيل حضرتك بنقلل التيشو افكت او الثيرمال تيشو افكت من 500 ل 40. العيان بعديها بيوم، وخاصة الأطفال الصغيرين من الألم، ما فيش ألم خلاص في اللوز، انتهى الموضوع ده خلاص. العيان بعديها بيوم بيقوم ويتحرك وينزل ويلعب، ما فيش ألم تقريبا خالص. وهو ده الحقيقة اللي بيميز المركز عندنا، ان احنا العيان بيجي، وده الكوبليشن تونسيلكتو بنعمله. لو حضرتك شفت الجهاز، اللوزة الواحدة بتاخد أقل من دقيقة، ده فروم A to Z. زي ما حضراتكم شايفين، من غير دم، من غير في سائل بينزل اللي هو الميه، هو ده اللي بيعمل تبريد اثناء العمليه.
العمليه بالظبط بتاخد دقيقه، والمنظر ده بيحصل بعديها، العين بيقوم بيتحرك وبينزل ومفيش اي حاجه خالص. ده احدث جهاز في العالم. عظيم. ده لو كان المشكله بتاعت شخير اللوزتين. بالظبط كده. طب افرض المشكله في الحاجز الانفي. هو برافو على حضرتك، هو ده اللي انا بقول عليه. عشان كده تشخيص الشخير محتاج اولا استشاري وخبير في علاج الشخير، دي نمره واحد، مع احترامي لكل دكاتره الانف والاذن على راسي من فوق، لكن بيحتاج هذا التخصص الدقيق، لان احنا بنعمل زي ما قلت لحضرتك فايبر اوبتيك اللي هو منظار بنشوف فيه مجرى التنفس من اول الانف لغايه الحنجره، جزء ملي وجزء اي اوبستراكشن او اي انسداد فيه بيتعامل معاه، سواء كان بقى بنعمل عمليه. عشان كده احنا بنسمي عمليات الشخير عمليات المراحل المختلفه، مش مراحل مختلفه في 3 عمليات، لا هي عمليه واحده، ولكن ممكن في عمليه واحده بنشتغل في الانف وبنشتغل في الحلق وبنشتغل في الغضاريف الانف وبنشتغل في الحنجره، بنشتغل في كل حاجه. هي عمليه واحده في اللسان، بنشتغل في عمليه واحده بحيث هي وان سيتنج اوبريشن. حاجه ابو سينا دلوقتي بقى يعني بتنامي من غير صوت صح؟ الحمد لله. طب مين علق على حكايه اللي انت ما فيش صوت دلوقتي ولا ما حدش خد باله؟ لا معايا بنتي وبنتها الصغيره. بنام عادي. قالوا لك ما فيش اي صوت دلوقتي؟ لا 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 لا. ما كانوا. طب لما قلت لهم طب قبل كده ما قلتوليش ليه ولا؟ ما هم ما كانوش بقى، كان الاستاذ عايش فما كانوش بيخشوا معايا في غرفه النوم، كان هو اللي معايا واللي بقى يقول لي. فدلوقتي بنتي وبنتها بيناموا معايا. فهم بقول لهم انا ايه الاحوال يعني بتاعتي وكده، يقولوا لا عادي يا ماما. وبعدين انا كنت بنام مش بنام على المخده عادي، كنت بنام نص نومه كده. مش بقدر انام كلي على دماغي على المخده عشان اخاف من الاختناق. كنت عارفه ده؟ كنت عارفه ان انا كنت بقوم من النوم من الاختناق، نفسي بيتقطع ومش قادره انام، مش قادره اخد نفسي، كنت اقوم اقعد. الف سلامه. الله يسلم. ده اللي لفت نظري يعني كمان اكتر. لا الف الحمد لله على سلامتك. الله يسلم حضرتك. انا شفتك النهارده يا حاجه. انا سعيده جدا وانا بشوفك باستمرار. الله يخليك. متشكرين. العافيه. نورت يا دكتورنا. الحقيقه الدكتور هشام بيه انت نورتنا النهارده واسعدتنا بحوار مثير ومهم للغايه عن موضوع غايب على المجتمع المصري فهمه وعلى المجتمع العربي، واعتقد هتفرق قوي الحلقه دي مع ناس كتير قوي انهم بيفهموا يعني ايه شخير وخطورته. نورتنا يا فندم. اهلا بيك. شكرا. ضيفي العزيز الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، طبعا صاحب دكتوراه واستشاري الانف والاذن والحنجره واستشاري العلاج بالليزر من كليه الطب جامعه القاهره، وزماله الجمعيه العالميه للشخير وامراض النوم، وزماله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، والاستاذ الزائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. الاسم الكبير في هذا المجال كان في واحده من اصعب واهم واخطر المواضيع الطبيه التي ربما لا يعلم عنها الكثير اي شيء. أنا في ناس النهارده وهي بتسمع الكلام ده هتقول أنا ما كنتش عارفة الكلام ده خالص، وفي ناس أساساً ما تعرفش إنها بتشخر. سهل إن هو يعرف، يسأل أي حد بينام قريب منه، لو هو بينام لوحده هيحط جهاز كاسيت جنبه ويسجل ويصحى من النوم يسمع. اتعملت في فيلم قبل كده، الاستاذ هاني رمزي عملها في فيلم قبل كده وكان كوميدي جدا في الرياكشن بتاعه لما اكتشف ان هو بيشخر، كان اسمه محامي خلع. طبعا كانت قضيه الطلاق من ضمن حيثياتها اللي هو كانت رافعه على ان تخيلوا بقى الشخير. ما انا عارف ان هي كانت حاجه ثانيه غير الشخير. الاولاد الشباب بيقول لي كانت حاجه ثانيه، ماشي يا عم، بس الشخير من الاسباب الخطيره جدا للطلاق. فخلي بالكم، مهم قوي ان احنا نعرف العلاج، مهم ان احنا نعرف نشخص هذه الحاله مبكرا عشان ما يحصلناش لا قدر الله كارثه من كوارث هذا الشبح الخطير اللي اسمه الشخير. خليكم دايما مع الناس الحلوه. كيف تؤثر الدوالي على خصوبه الرجل؟ امتى اعمل عمليه الدوالي لشخص عنده تاخر انجاب؟ وضع في اعتباري انه سن الزوجه، ما هو هنا بقى الموضوع تاخر انجاب ده بتبقى معادله صعبه مهمه جدا وتركيبه يتسابق الزمن مع الرغبه الطبيه. انا لازم امشي في برنامج علاجي ان انا اظبط الهرمونات وابدا اعمل دفعه للحيوانات المنويه بعد العمليه 3 شهور 6 شهور. فلو انا ما مشيتش في الطريق ده انا ضيعت 50% من العمليه. هل كما نسمع ان 1 من كل 4 1 من كل 5 ممكن يكون عنده دوالي؟ الدوالي دي من اكتر اسباب تاخر الحمل واكتر اسباب ضعف الخصوبه عند الرجال. يمكن بتشكل حوالي 30% من الناس اللي هم بيتاخر الانجاب عندهم. يعني ما بين كل 100 واحد عنده مشكله في الانجاب 30% فيهم دوالي.